عشرات جولات الحوار لم تجد نفعا، وليس من كلمات أيا كانت أن تفضي إلى تسوية جبل الخلافات بين اليونان وتركيا، اللتين لا تحتملان البقاء لبضعة أشهر قبل أن تقفز إحداهن لتهدد الأخرى، فترد الثانية تحية نذور الحرب بأقوى منها. ولا أدل على رسائل التصعيد العسكري من المناورات العسكرية التركية بمشاركة دول أخرى مؤخرا في ولاية أزمير المطلة على بحر إيجا تحت اسم آفس 2022، حيث شارك فيها أكثر من 10,000 جندي تركي، وتضمنت تدريبات على الأسلحة وبالذخيرة الحية، وشاركت فيها سفن حربية وغواصات وسفن إنزال بحري وطائرات مسيرة ومروحية وحربية، بالتزامن مع تصاعد حدة التوتر حتى بالتصريحات بين اليونان وتركيا، وفي وقت يبدو أن تركيا تدخل تعديلات جذرية على سياساتها حيال محيطها الإقليمي والتراجع عن استراتيجيات العداء ومحاولة تحسين العلاقة مع دول الجوار، خاصة الإمارات والسعودية وإسرائيل، والدخول في حوارات مع مصر وأرمينيا، إذ أن الحال لا يبدو مماثلا إذا ما تعلق الأمر باليونان، فالتوتر لا يخفي ذيله حتى يطل برأسه بين أنقرة وأثينا، وآخرها وعيد الرئيس التركي رجب طيب أردوغان لليونان على خلفية ما تعتبره تركيا تسليح الجزر منزوعة السلاح في بحر إيجا، في انتهاك لمعاهدة لوزان عام 1923 واتفاقية باريس عام 1947، إذ إن أردوغان أراد أن تكون رسالته واضحة حد الوعيد عندما قال لليونان: ابتعدوا عن التصرفات والأحلام التي ستؤول إلى الندم، وذلك بعد قرار من أردوغان نفسه بإلغاء مجلس التعاون مع اليونان ووقف المحادثات مع أثينا، حتى وصل الأمر بسياسي تركي بأن يهدد بحرب على اليونان للسيطرة على الجزر التي تقول تركيا إنها لها وتتبع أراضيها، وفي المقابل لم تخفي اليونان غضبها من مناورات الأتراك، باعتبار أن أثينا ترى بأي تحرك عسكري تركي ببحر إيجا رسالة تهديد، كما تحذر من أن أنقرة تخطط لاحتلال ما تقول اليونان إنها جزر ملكها، لذلك تبرر أثينا عسكرة الجزر التي يفترض أنها منزوعة السلاح، خاصة بعد اتهام اليونان لتركيا بانتهاك طائراتها المجال الجوي اليوناني أكثر من مرة طوال الأشهر الماضية. كل هذا التوتر العسكري والسياسي بين البلدين يعيد للذاكرة 4 حروب كبرى اندلعت بين الجارتين، آخرها اقتسام جزيرة قبرص عام 1974، وقبلها ما هو أضخم حين دارت معركة دوم لوبينار التي تعتبرها تركيا حرب الاستقلال وإعلان النصر على اليونان عام 1922. الشرارة الأولى. يبدو أن رئيس الوزراء اليوناني كيرياكوس ميتسوتاكيس كان صاحب الرصاصة الأولى بإشعال التوتر بين اليونان وتركيا، عندما دعا خلال جلسة مشتركة للكونغرس الأمريكي إلى عدم إسقاط الحظر المفروض على عضوية تركيا في برنامج شراء الجيل القادم من الطائرة المقاتلة F-35، قبل أن يأتي رد أردوغان بقوله إنه لم يعد يعترف بالزعيم اليوناني ويرفض مقابلته في قمة قريبة كانت مقررة بين البلدين، بل زاد أردوغان على هذا باتهام اليونان بإيواء إرهابيين، مع التلميح لضرورة طردها من الكتلة الأمنية التي قبلت بها عام 1980. ويبدو أن الموقف التركي التصعيدي ليس حكرا على أردوغان، حيث وصف رئيس حزب الحركة القومية دولة بهجلي 12 جزيرة يونانية على بحر إيجي بأنها أملاك مسروقة يجب إعادتها لمالكها الأصلي، إما طواعية أو عنوة. وزير الخارجية التركي مولود جاويش أوغلو هدد أيضا بالطعن في سيادة الجزر إذا لم ينزع سلاح أثينا عنها. ثم جاء الرد اليوناني عبر وزير الخارجية نيكوس داندياس بدعوة حلفاء أثينا ألا يذعنوا لما وصفها بابتزازات تركيا وخطابها العدواني،
قبل أن يهدد أنقرة بطريقة غير مسبوقة عندما قال: نحن نختار طريقنا والوقت الذي سنقوم فيه بالرد، وهو ما تجلى بوضع اليونان قواتها المسلحة في حالة تأهب قصوى عند شرق بحر إيجه، بالتزامن مع إجراء سياسي من خلال التقدم بشكوى إلى الأمم المتحدة تتهم تركيا بانتهاك سيادتها على الجزر. وبينما تطالب تركيا اليونان بعدم عسكرة جزرها الشرقية التزاما بما ورد في معاهدات لوزان عام 1923 وباريس للسلام عام 1947، بعد أن تنازلت بموجبها أنقرة عن السيادة على الجزر لليونان. ترد اليونان بأن العسكرة ليست إلا رد فعل على وجود قطع الإنزال العسكري على طول الساحل الغربي التركي. أوراق ما قبل الحرب. في وقت تبدو اليونان أقل حدة حين يتعلق الأمر بالتلويح بالحرب، إلا أن أثينا ربما تقصدت الآن التصعيد مع أنقرة في محاولة لاستغلال برود العلاقات بين تركيا وأمريكا، ما يعطي لليونان فرصة ذهبية لتقدم نفسها بديلا لأنقرة بما يخص نقل القواعد الأمريكية إلى اليونان التي تريد تحصين حدودها مع تركيا أكثر وأكثر بعد قرار البرلمان اليوناني بمد الجدار الحدودي مع تركيا، في ظل مخاوف دائمة من أن يلعب أردوغان بورقة اللاجئين المعتادة ويقدم على فتح أبواب الهجرة غير الشرعية أمام اللاجئين نحوها، كما أنه ما زال بيد تركيا أوراق أخرى للعب بها قبل أي نزاع عسكري، بينها إشعال أزمة قبرصية جديدة بين شقي الجزيرة التركي واليوناني، وبدء فتح ملفات النزاع على الثروات الطبيعية في شرق المتوسط، حيث تتواجد ثروات طبيعية وحقول غاز باحتياطات هائلة تقع في المياه المتنازع عليها بين البلدين، ما قد يشعل حربا في أي وقت من دون انتظار حسم تسليح جزر إيجه. أوزار الحرب بين أثينا وأنقرة. في وقت تحتل تركيا المركز 13 عالميا في ترتيب أقوى جيوش العالم لعام 2022، متراجعة للمركز الثاني خلف مصر بأقوى جيوش الشرق الأوسط، لا يتجاوز ترتيب اليونان عالميا المركز 27. ومن حيث القوة البشرية بحسب إحصاءات عام 2020 يبلغ عدد سكان تركيا 81.257 مليون نسمة، بينهم قرابة 41 مليون نسمة كقوة بشرية متاحة، مقابل عدد سكان يبلغ 10.761 مليون نسمة في اليونان، بينهم نحو 5 مليون نسمة كقوة بشرية متاحة. ويصل عدد جنود الجيش التركي إلى 735 ألفاً، بينهم 355 ألف جندي فاعل و380 ألف جندي احتياط، مقابل 750 ألف جندي يشكلون عدد أفراد الجيش اليوناني، بينهم 200 ألف جندي فاعل. وفي القوة الجوية يمتلك الجيش التركي 1055 طائرة حربية متنوعة، بينها 206 مقاتلات و207 طائرات هجومية و87 طائرة شحن عسكري، إضافة إلى 276 طائرة تدريب و497 مروحية عسكرية، منها 100 مروحية هجومية، بينما لا يتجاوز ما يمتلكه الجيش اليوناني 565 طائرة حربية متنوعة، منها 187 مقاتلة و15 طائرة شحن عسكري و143 طائرة تدريب و231 مروحية عسكرية، منها 29 مروحية هجومية. وفي وقت تمتلك تركيا نحو 98 مطارا عسكريا، لدى اليونان 77 مطارا عسكريا فقط. وبمقارنة سلاح الدبابات يظهر أن لدى الجيش التركي أكثر من 2622 دبابة و8777 مدرعة و1278 مدفعا ذاتي الحركة وأكثر من 1260 مدفعا ميدانيا، إضافة إلى 433 راجمة صواريخ
بينما يمتلك الجيش اليوناني أكثر من 1355 دبابة و3691 مدرعة، إضافة إلى 547 مدفعاً ذاتي الحركة و460 مدفعاً ميدانياً و152 راجمة صواريخ. وفي البحر، حيث يمكن أن تكون المعركة الحاسمة بين الدولتين، يبدو التفوق لصالح تركيا التي يضم الأسطول البحري لها قرابة 149 قطعة بحرية، منها 10 طرادات و12 غواصة، إضافة إلى 35 سفينة دورية و16 فرقاطة و11 سفينة متخصصة بالألغام، مقابل 116 قطعة بحرية فقط لدى الأسطول اليوناني، بينها 13 فرقاطة و35 سفينة دورية، إضافة إلى 4 سفن متخصصة بالألغام. وبالنظر إلى التاريخ الطويل من النزاع والصراع بين الجارتين تركيا واليونان، تبدو فرص اندلاع حرب خامسة ليست بقليلة، بعد أن جمعتهما 4 حروب كبيرة، واقتسم جزيرة قبرص وتنازعتا على المياه بما فيها. إلا أن حسم أي حرب حال اندلعت لن يكون رهنا فقط بقوة الدولتين عسكريا، بل بالتحالفات والدعم الدولي لكل منهما، خاصة وأن اليونان وتركيا عضوتان بحلف الناتو. وأنت في حال اندلعت حرب بين اليونان وتركيا، هل ستميل لأحد الدولتين أم أنك ستكون محايدا؟